اقلكم، سمعوني هسه. هذا مو هاي الف؟ ها؟ مو صح هذا الف؟ الفلوس؟ الف الف. شتلف؟ الف. واحد؟ اي. شنو واحد؟ الف الف الف، هذا مو الف؟ شو قرب عليه؟ هذا مو الف؟ هذا عصفور. مو هذا الف الف؟ مو هذا الف الف؟ العصفور أليف يعني ما يشرد؟ اي، الف. شنو؟ الف، يعني هيك الف باء تاء. ها، خوش. إي. ايه. الف الف. أليف؟ جرة. يعني. جرة فيها ماء قليل، يعني شنو؟ يعني هاي العصفور راح للنملة، قال لها جرة فيها ماء، يعني شنو تردين؟ خالص، ايش فيك انت؟ يعني شنو اسكت انت، ما عليك. ما قاعد تمشي تحكي يا معود، انت ايش داش تسولف؟ اسمعين، اسمعني عود، انا راح اجي منه، راح اجيك منه ادق الباب. ليش ما تجي منه؟ شو اسوي منه؟ ماكو باب، شلون اطب؟ ها، يعني تطلع منه. خارج الغرفة؟ خارج الغرفة، اطب لك منه، اسد الباب. هلا والباب ما بي أدق قفل، ما بي. لولا لا، اسده هيك هيجي، ابقي بس شوية فتحة. شلون خالي، اختنق؟ ابقى بيها فتحة شوية، وانت تصور هيجي. خالص. هيجي تصور على خير الباب. غير هاي تصور. اصور. لك شو تصور على الباب؟ ولك تصور على الباب، وانت مو انت معلم؟ تصور على الباب. معلم لو مدرس؟ انت معلم. خوش. تسد الباب، ادق الباب، اسوي لي فتحة هيجي هيجي. هسه هذا اعتبره باب. هذا باب. وين الباب؟ مو هذا وين شوف؟ مفتوح؟ هذا باب، مو هذا باب؟ كتاب هذا. كتاب، ادري. هسه خلينا امثل لك. ايه. هذا باب، مو صح؟ الباب الفتحة مالته وينها؟ إيه، اني راح اسد الباب هيجي، مو تطلع فتحة؟ هاي فتحة، مو تطلع فتحة؟ فتحة هاي؟ ايه. ولك هاي أشوف اثنين. فتحة. هذا باب مال البيت مال الخارجي، لان بي اثنين بيبان. وين الباب راح مالته؟ اجيك منه، امر الله. ايه، تعال منه، هاي احسن. اي، هيجي، يعني شلون غرض مهتم هنا كل شيء، راح اجيك منه بدون هم رجع منه. اسمعني. ابقى منه. اسمعني، راح اني اجيك منه بدون ما اسد الباب. خوش. ادق الباب. شلون تدقه وهو مفتوح؟ هيجي. ما اسمع، تعال. هيجي اجيك. هذا غلط هذا، اذا الباب مفتوح بين يدك. هيجي اجيك، هيجي هيجي. خوش، اجيت، ايه، يلا تعال. السلام عليكم استاذ، اني تعال هنا، ما دا اشوفك. السلام عليكم استاذ، اني جاي متاخر، ما اقدر هسه. خالي. هسه الساعة- لا، انت من الساعة تقول اليف، انت يعني داخل الصف. يعني انت مو معلم؟ يعني انا اشحلك. ايش تشحن لي بوجي؟ اشحلك اشحلك. ايش تشحن لي؟ اسمعني، اشحلك اشحلك، يعني اشرح لك. ها، ايه. اشرح لك. شكلت الحاء عندك، ايه. إيه، الراء إيه. ما هي، إيه. ايه. زين. ايه، اقول لك جرة فيها ماء، يعني اليف. اجر الماء في أجر. المطر. وجرة جرة جرة، يعني العصفور راح للنملة وقال لها شو تريدين؟ قال إيه، النملة قالت هيك اريد الماء، اريد اشرب، عطشان. النمل ما يشرب ماي خالي، لا تشك. النمل هذا مو جاي يشرب ماي؟ ولك هذا كان هاي غرقان. شنو؟ غرقان وشارب. شنو ولك؟ شنو غرقان؟ ولك والله هذا واقع بالماي وجت الورقة شالته. اي، قالت لها ايه. ساعدني. يا هو. افروخ طاحن في الماء. يا اللي قال له؟ اي. الباب؟ العصفور. والباب. ها؟ الباب وين؟ ترى غير العصفور طاح جهاله بالماء. الدودة ايش عليها النملة؟ الدودة. ايه. الدودة جا غير تساعد كل شيء. خالي، دق الجرس، خلص الدرس الاول، الدرس الثاني. يلا باي استاذ. الله ياك.